تجيب لي طار الامتحان ما مجاوب كلش، والله كلش صعب والله، بالسالب درجتي. يا يا الاسئلة خالي وانتم ماكو 100 مفول مفول يا انا نمشي علينا لنا ماكو 100 لو ماكو. تعال تعال بس علمنا الاسئلة الاول. شدي ملعبي. شوف السؤال الاول كلش بس هذا اول واحد خليته يعطيك على يعطيك على اسمع على الايام بس على الايام. هاي بالسنة منطق اياها سنين. حلوة 75، ايش فيها؟ حلوة ال 75. ما كان من السؤال الثاني المشتقه الاولى استقها بس. الاول ولا الثاني استقها؟ الاولى. استونا سالنا الاستاذ. الثاني. روح. حلوة حلوة، ايش بين نجاح 50 كلش. السؤال الثاني ايش قد طلعت الرقم هذا السؤال؟ طلعت 5555. ايش قد طلعت اسد؟ 7 8 3 هيك 2 نهايته 5 ما اتذكر 5 يجوز. مغلق هذا. يلا الجواب، الرقم، الجواب. هذا الجواب شوفه 576. هذا بالدفتر. سايق اول مو مشكلة. حليت السؤال الرابع، طلع معادلتين، تعوض الاولى بالثانية، ظل مجهول واحد طلع. صدق يا فلان الليلة الليلة اخر ليلة وياك، صدق يا فلان صدق باكر تسافر، صدق باكر تسافر، صدق هالليلة انا وياك، صدق يا فلان اخر ليلة.